الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده في ابداعات ماما مها واموله حلقه جديده وفيديو جديد واكله جديده. ان شاء الله هعمل معاكم عجينه العيش باللحمه او الحواوشي حسب المسمى اللي حضراتكم بتسموه بيه. هعمل معاكم ان شاء الله النهارده العجينه بكل تفاصيلها. هقول لكم بسم الله الرحمن الرحيم. اولا انا معايا 2 كيلو دقيق مخبوزات نخلاه كده بالشكل ده، ومعايا هنا معلقة صغيرة سكر ونص معلقة صغيرة ملح، تذكرة خميرة فورية، وكوب إلا ربع زيت، ومعايا مية دافية للعجن. دي المقادير بتاعتي اللي أنا هشتغل عليها النهاردة بكل سهولة بكل تفاصيلها. أنا معايا هنا الدقيق، ولكن الدقيق مش هشتغل عليه دلوقتي، فأنا هسيبه كده في جنب الأول. هبدأ أجهز معايا الخميرة. هجهز معايا بولة او طبق كده وهنزل فيه بمية دافية. انا محتاجة مية دافية مش مية سخنة. المية السخنة بتقتل الخميرة، انا محتاجة بس مية فترة. هنزل معاها بالسكر، نص معلقة ملح، وهبدأ اضيف اليها تذكرة الخميرة الفورية. لو محتاجين تشتغلوا على طول فضيفوا تذكرة الخميرة الفورية. لو مش تشتغلوا بسرعة او قدامكم لسه في وقت ممكن ناخد نص التذكرة دي. وهبدأ ان انا اضيف المكونات دي كلها كده مع بعض علشان تتفاعل مع بعض. الخميرة دي طبعا جميلة جدا. هبدأ كده اقلب المقادير كلها مع بعض كده معايا. الخميرة بدأت تتفاعل مع السكر بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، يبقى الخميرة جميلة جدا. هبدأ اجهز معايا الدقيق واضيفه للدقيق اللي معايا كده بالشكل ده، وهيكون شغلي هنا على الدقيق بس. هبدأ ان انا اشتغل فيه كده واقلب الخميرة مع الدقيق واقلبهم كويس جدا. الدقيق لازم يكون طبعا دقيق مخبوزات درجة اولى. وهضيف المية واحدة واحدة. ما ينفعش ان انا اضيف المية مرة واحدة كلها للدقيق مرة واحدة، لان احنا طبعا اللي بنتحكم في كمية الدقيق اللي موجودة ومعاها برضو كمية المية. ما ينفعش اضيف الاتنين مع بعض كده وابدأ ان انا تقابلني مشكلة ان الدقيق ممكن يكون معايا اخد مية كتير، او ان انا ضفت مية كتير وبعد كده ارجع اندم واقول انا ما عملتش كده ليه. فابدأ ان انا اضيف واحدة واحدة وهعجن كويس جدا المقادير الموجودة معايا بالمية كده بالشكل ده، وابدأ ازود الدقيق معايا كده وهعجنهم كويس جدا. برضو الزيت نفس الكلام، ابدأ ان انا اضيف الزيت تدريجي للعجينة. ما ينفعش ان انا اضيف مرة واحدة كده، مش هعرف اشتغل في العجينة كويس ومش هتحكم في العجينة الموجودة معايا كويس. وممكن كمان محتاجش كوب الا ربع زيت، حسب العجينة ماشية معايا ازاي وحسب العجينة ملمسها ايه معايا. هبدأ اضيف بقية كمية الزيت الموجودة معايا كده بالشكل ده وهعجنها برضو كويس تاني. يبقى انا بتحكم في العجينة واحدة واحدة، وببدأ تدريجي ان انا اضيف الزيت واحدة واحدة علشان اقدر ان انا اتحكم في العجينة كويس. والعجينة دي بتحتاج عجن كويس جدا ما لا يقل عن 10 دقايق. علشان اخد نتيجة كويسة للعجينة دي لازم اعجنها كويس علشان تمط معايا كويس كده، بتكون مشابهة للعجينة بتاعت الفطير. ما شاء الله عليها بقت عاملة زي الاستيك معايا. ولكن طبعا ابدأ ان انا اعجن فيها تاني وتالت كمان لحد ما احس ان هي قابلة ان هي تتمط معايا كويس وتكون جميلة وبتبان معايا كمان. يعني العجينة على قد ما انا اشتغلت فيها للدرجة دي ولكنها برضو لسه مفتحة معايا، فهبدأ ان انا اشتغل فيها كويس تاني وابدأ ان انا اعجن فيها كويس جدا كمان. وطبعا الناس اللي موجودة عندها عجان تبدأ ان هي تشتغل في العجان بتديكي نتيجة كويسة برضو كده. وهبدأ برضو ان انا هشتغل فيها كمان وهبدأ ان انا اعجنها معايا كمان عشان اوصل لافضل نتيجة موجودة معايا كده. العجينة طبعا ما شاء الله عليها بتنطق وبتتحدث عن نفسها، ما شاء الله عليها، الله اكبر. هبدأ ان انا اعجنها مرة واتنين علشان بعد كده اسيبها ان هي تخمر معايا
كده بالشكل ده. العجينة ما شاء الله عليها بتفرد معايا وكويسة جدا ومبقاش فيها فتحات كتير. هبدأ ان انا اسيبها عندي ما لا يقل عن 10 دقايق واسيبها ان هي تخمر معايا. هبدأ ان انا اسويها كده واسيبها ان هي تخمر معايا كده علشان اشتغل فيها على طول. كده ما شاء الله عليها بعد 10 دقايق انا ضفت تذكرة الخميرة علشان هبدأ ان انا هشتغل فيها على طول. ولكن لو حضراتكم في مساحة عندكم ممكن تضيفوا نص التذكرة بس كفاية جدا. كده خمرت وهبدأ ان انا هشكل العجينة الموجودة معايا. هجهز معايا بولة ويكون فيها مادة زيتية وهبدأ ان انا اشكل العجين. ممكن حضراتكم تشتغلوا على دقيق وممكن تشتغلوا على زيت حسب ما انتوا حابين وحسب ما انتوا محتاجين عايزين انتوا تشتغلوا على ايه بالظبط. ولو مش عايزين تضيفوا نسبة زيوت كتير ممكن تقللوا في نسبة الزيت اللي موجودة في العجينة وبقية الزيت ده تشتغلوا بيه علشان ما تضيفوش زيت زيادة. يبقى تاخدوا كمية تدخلوها في العجين والكمية التانية برضو هتدخل في العجين ولكن في وقت الشغل زي كده بالشكل ده. وهبدأ ان انا هشكل معايا العجين حسب ما انا محتاجة. لو محتاجة احجام صغيرة ولو محتاجة احجام كبيرة طبعا ده اختياري حسب ما حضراتكم عايزين وحسب ما انتم عايزين ايه وبتحبوا ايه بالظبط. وهبدأ ان انا اشكل العجينة كلها كده وهكمل برضو. لو في اي قطعة زيادة معايا او مش محتاجاها ان هي تكون كبيرة ممكن ان انا اشيلها عادي. العجينة ما شاء الله عليها جميلة جدا صراحة بتتشكل في ايديا بسهولة. والعجينة ولا هي يابسة كتير ولا هي طرية كتير. انا محتاجة العجينة لينة بالشكل حضراتكم شايفينه ده كده. وهبدأ ألمها معايا في ايديا كويس كمان كده بالشكل ده. وهبدأ اكور برضو بقية الكمية اللي موجودة معايا وادهنها بالزيت برضو. الصينية اللي انا هشتغل عليها ما دمت انا شغالة بالزيت فانا هدهن كل حاجة بالزيت معايا. وهبدأ اكور برضو بقية العجينة اللي موجودة معايا كده بالشكل ده كده. حضراتكم اللي بتتحكموا في حجم العجينة اللي معاكم وعايزين الحجم بتاع الرغيف ده قد ايه. لو في اي قطع زيادة ببدأ ان انا اشيلها. هبدأ اجهز عندي طبق علشان ابدأ فيه وهكبر كده بالشكل ده. طبعا العجينة بتنفرد معايا بسهولة جدا وبسرعة جدا علشان انا سبتها في حدود 3 دقايق بالظبط وبعد كده بدأت ان انا افرد فيها. لو بدأتوا تفردوا فيها على طول فهي هتمط منكم تاني وهترجع لحجمها الطبيعي تاني. ولكن العجينة سهلة جدا وجميلة جدا كمان والحجم كبير مش صغير كده بالشكل ده. والعجينة دي طبعا بترجع ان هي تكون سميكة تاني لما بتتخبز بترجع تكون سميكة تاني. وهبدأ اجهز عندي صينية كده وادهنها برضو بمادة زيتية بالفرشة كده. وهبدأ انزل فيها بالرغيف اللي انا كنت مكبراه معايا كده بالشكل ده. وهبدأ اضيف له اللحمة كده اللي طبعا ان انا ضايفه لها التوابل وضايفه لها كل البهارات الموجودة معايا بالاضافة طبعا لتوابل العيش باللحمة ده وفلفل اسود وكمون وكزبرة كل التوابل الموجودة معايا. وانا هسيب لكم ان شاء الله الرابط الاصلي. انا كنت عاملة فيديو قبل كده بالتفصيل هسيب لكم ان شاء الله الرابط في صندوق الوصف. وابدأ ان انا اكبر رغيف كمان وهبدأ ان انا هجيبه فوق اللي انا حطيته ده. هبدأ ان انا هحطه تاني على وجه الرغيف الاولاني كده بالشكل ده كده بالشكل ده واسويهم فوق بعض. وهبدأ ان انا هقفل الاطراف معايا. ممكن اقفل الاطراف يدوي كده وممكن بطرف شوكة موجودة معانا ابدأ ان انا هقفلها معاكم واحدة واحدة كده بالشكل ده. سهل جدا وجميل جدا والعجينة ماشية معايا جميلة جدا كمان. الله اكبر عليه. وصراحة الشكل النهائي والطعم النهائي صراحة مفيش كلام. هبدأ ان انا همسك شوكة كده بطريقة عشوائية وهبدأ ان انا افتح فيها فتحات كده بالشكل ده. مش شرط ان هي تكون الفتحات تمام عادي جدا بطريقة عشوائية.
وبدأت ان انا ادخله الفرن، ودي كانت النتيجة. ما شاء الله عليه، الله اكبر، شكل ولون وطعم وريحة. وطبعا ده في فرن البوتاجاز كمان، يعني اي حد ممكن يقدر ان هو يعمله بسهولة جدا بدون تقييد لاي شيء او بدون تقييد لاي مكونات، وبرده بدون تقييد لاي امكانيات موجودة معاكم. دي النتيجة صراحة. بدأت ان انا اخرجه من الفرن، وبرده بفرشة كده خفيفة، وبدأت ادهن الوجه بتاع العيش كده بالشكل ده. وابدأ ان انا اجيب رغيف كمان، وهبدأ اعمله فرادة فردي يعني، وهبدأ ان انا هشتغل فيه برضو كده بالشكل ده، وهفرده معايا. بيفرد معايا بسهولة جدا كده بالشكل ده. واجهز برضو اللحمة بتاعتي اللي انا هضيفها للعيش معايا كده، وابدأ ان انا هوزعها في نص الرغيف بالظبط. مش هوزعها في الرغيف كله، لا، هوزعها في نص الرغيف بس، علشان هعمله فردي. الرغيف ده مش هعمله اتنين. هبدأ ان انا هقسمه كده، وابدأ ان انا اقلب الجنب اللي هو مفهوش لحمة ده على الجنب التاني، وابدأ ان انا اقفل برضو الاطراف معايا كده بالشكل ده كده. وهمسك معايا شوكة كده، وهبدأ ان انا افرده شوية بايدي الاول، وبعد كده همسك الشوكة وبرضو هفتح فيه فتحات كده، بعض الفتحات كده بالشكل ده. فتحات عشوائية، مش شرط ان هي تكون متساوية، فتحات عشوائية بطريقة عشوائية جدا. وهبدأ ان انا همسك الاطراف معايا برضو بنفس النظام كده بظهر الشوكة، وهبدأ ان انا هقفل، هعمل عملية قفل او غلق للاطراف بتاعة العيش معايا كده بالشكل ده كده. وابدأ اجهز معايا برضو رغيف تاني علشان اجهزه جنب ده كده بالشكل ده. العجينة ما شاء الله عليها، الله اكبر، نتيجة جميلة جدا وسهلة جدا كمان. هبدأ برضو احشيه بنفس الطريقة اللي انا حشيتها المرة الاولى كده بالشكل ده كده. وابدأ امسك الطرف التاني برضو على الطرف الاولاني اللي انا عملته واشتغلت فيه، وابدأ ان انا اساوي كله مع بعضه كده كده بالشكل ده. وهقفل برضو من الاطراف كده. طبعا ما تقلقوش تماما، لان العجينة دي بتقفل تاني يعني حجمها بيتضاعف. وابدأ ان انا هسويه برضو معايا كده، وهشتغل فيه زي ما اشتغلت الرغيف الاولاني بالظبط. ابدأ ان انا اوزعه شوية معايا كده، وافرده معايا شوية كمان علشان اتحكم فيه كده بالشكل ده. وامسكه برضو بطريقة عشوائية معايا، نفس الطريقة اللي انا عملتها المرة الاولانية هعملها برضو هنا. طريقة سهلة واي حد ممكن يعملها بسهولة جدا، والنتيجة مبهرة واحسن من بره كتير جدا. وانا برضو دخلتها الفرن معايا، وهوريكم قد ايه النتيجة حلوة جدا. الرغيف ده برضو من فوق ومن تحت نفس اللون وموحد اللون، والنتيجة صراحة مبهرة ما شاء الله عليها كده. الله اكبر عليهم، شكلهم جميل جدا صراحة، وريحة جبارة. وهبدأ ان انا اجهز معايا فرشة كده، وهبدأ ان انا ادهن العيش كده علشان يدي لمعة جميلة جدا معايا كده بالشكل ده. ودي النتيجة صراحة، طعم ولون وشكل وريحة ما شاء الله عليه. وطبعا لو في اي حاجة او اي عجينة اتبقت مني وانا مش هحتاجها، او ان انا مش محتاجاها كتير، فهبدأ ان انا هخبزها معايا او هجهزها معايا ان هي تكون قرص. وممكن برضو ان انا اعملها عيش، يعني اعملها زي نظام العيش الفينو بالظبط، اسيبها تخمر معايا والنتيجة بتكون مبهرة زي ما حضراتكم شايفين كده. انا عملت القرص الجميلة دي، ولونها برضو وريحتها وطعمها جميل جدا كمان. وهبدأ ان انا هوريكم قد ايه نتيجتها حلوة جدا، وشكلها كمان حلو جدا جدا. وعملت دولت برضو بنفس النظام للعيش الفينو، هي نفس العجينة اللي انا كنت شغالة فيها. كورتها وسبتها معايا تخمر شوية، وبدأت ان انا
ادخلها الفرن معايا. النتيجة صراحة لون وشكل وريحة وطعم، وقد ايه ان هي جميلة جدا وهشة وجميلة كده. وهبدأ ان انا هوريها لكم. بسم الله ما شاء الله عليها صراحة، قد ايه النتيجة بتاعتها كويسة جدا ما شاء الله. شايفين قد ايه ان هي فيها طراوة وجميلة جدا وهشة جدا معايا كمان. علشان ما نهدرش حاجة واحنا شغالين فيها، نبدأ ان احنا نعملها حاجة مفيدة وجميلة جدا كمان معانا. وده العيش الفينو، وهوريكم قد ايه برضو ان نتيجته كويسة جدا. هبدأ ان انا هفتحهم معاكم كده بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله صراحة النتيجة مبهرة. يعني احنا اشتغلنا حاجات جميلة جدا وكويسة جدا من حاجات ولا شيء تكون موجودة معانا. اتمنى النهاردة ان الفيديو ينول اعجاب حضراتكم. بالرجاء تضغطوا لنا لايك وشير وتفعلوا الجرس ليصلكم منا كل جديد.